مستمعينا بالناس الكل. اليوم فرحانه على الاخر خاطر باش يكون ليا اول فلوق، ان شاء الله يا ربي تكونوا الكلكم بخير وفرحه فرحانين الكل ليكا. كما قاعدين تشوفوا اليوم اول فلوق مشينا للبحر، قمنا كما قلت لكم حضرنا رواحنا وقصدنا ربي طويقه وصلنا احنا مزيانك وصلنا للبحر، ركبنا خيمه نتاعنا وقدينا جودي سان سكرين هذيك باش نقد منها في وجهي خاطر الشمس تحرق على الاخر ونخاف ياثر على البوم تاعي. دونك باش ناخذ شويه باش نعمل منها ديك عندي سان سكرين باش نعملها في وجهي. نحاولش ننزل برشا. ولا لحظة لقيتها نزل خشمي ما ملقوش شتيني. ولا دونك كما قلت لكم حضرنا رواحنا هذيك باش نعمل الكريم سولي ومن بعد ندخل نعوم. شو عندي حاجة نحب نقول لكم عن بنات اليوم باش نعملوا برشا جو. اختي عندها باج سور انستغرام تعمل في البيجو، صنعت البارح وحدات وجبت تصورهم اللي مع في البحر معناها على الشط باش تصورها تيك قاعده تصور فيهم هي ورايا قاعده وباش من بعد تهبطهم. انا باش نوري منكم شويه مقاطع واللي يحب يشوف معناتها او طبعا نخلي انا اليوم تاعها في الديسكريبشن بوكس، اللي يحب يشوف معناها مهتم بحاجه هكا يحب يشري ولا اموا ياخو فكره عليها يدخل يشوف معناها في الباج نتاعها. كمال طريقه كريم سولي نزلت شويه. فوالا طويقة هاي نشوفوا معايا اختي ايش قاعده عملت وبالضبط معناها ايش قاعده تصور. لهنا كما قلت لكم قاعده تصور لهنا عندها الشركه هذيا هكا من الانواع الكوليكا برشا انواع هذه محلوله هاكا لهنا. ومعناها اللي مهتم بالحاجات كيما هكا كان يحب معناها يمشي يدخل الباج انستغرام نتاعها تو نحطها لكم اللوطه في الديسكريبشن بوكس. وهكا هو معناها هي قاعده تصور فيهم. هاو عندها الخاتم هذايا صندته واضح. لحظه نعمل فوكس. فوالا واضح. وعندها لهنا خاتم اخر نعمل لكم فوكس اركح حديد. فوالا عندها عملت خواتم معناها كما قلت لكم اللي مهتم يدخل يشوف الباج انستغرام تاعها. باش نوريكم شويه من البحر على خاطر محليه على الاخر، الموجه مش برشا هيجه وحاجه مزيانه على الاخر. محليه اما الماء بارد شويه راه.
هذيك وصلنا للدار. روحنا بعد نهار طويل على الاخر وحبنا مش نعمل عملنا برشا جو كما شفتوا معايا في الفيديو. وتيك باش بعد ما كملت دوشت ورجلت اموري. اول حاجه نحب نوريكم انا في الدوش شنو نستعمل. عندي زوز جل دوش نستعملهم. كل مره نستعمل عليها بالخلاف، كل مره نستعمل واحد. عندي جل دوش هذا بالسيترون، هذا خذيته كله بالاختيار. هذا جل دوش سيترون. وعندي جل دوش واحد اخر خذيته من انايا، جل دوش جل دوش هذايا بالافوكا. المره هذه استعملت بالسيترون خاطر اخر مره استعملت بالافوكا. طريقه بالنسبه لوجهي شنو نستعمل بالاخص بعد البحر. اما هي نفس الحكايه ديما نعملها. عندي جيل الوفيرا نستعمل وناخذ منه شويه في وجهي خاطر بارد ووجهي سخون على الاخر. طريقه يحرق هكا موي يبرد لي. ما حلاه بارد على الاقل ينحي لي تهيج تاع السخانه. وجهي نحس فيه سخون مش نورمال. خدودي بسخان طريقة نحس فيها بدا يبردو بالخاصة بعد الدوش. كي ندوش بعد البحر معناها نسخن اكثر مش نرتاح في الدوش ولا حكاية، بالعكس يزيد تعبني اكثر. انا كملت. طريقة وجهي نخليه شويه كي نشيح، ما نطلعش بيه للشمس على خاطر تقلق. وبليس طريقة بعد البحر ما نطلعش الشمس باش ما تاثرش على وجهي. زيد هو سنسيبل برشا طريقة باهي. اما ما عنديش برشا رواح مولاي في وجهي من الكريم سولاي عملتها نقصت لي. اما يديا ما عملتش فيها كريم سولاي حمراء على الاخر، ما نعرفش كيف باش تظهر. فوالا هي حمراء شويه تظهر يديا وصوابعي احمر به. انا مساسا كل بعد دوش عندي كريم بوغ لو كور، كريم للبدن نستعملها نتاع فلاي من افريا. خذيتها مع البرفان، عندي برفان فلاي خذيتها تشوفها نستعملها كل بعد دوش. معناها كل دوش نستعملها ناخذ ندهن بها بدني. الاكثرين ندهن بها يديا ورقبتي ويديا معناها ساقي. ندهن بها يديا. كيفاش هي ناخذ منها شويه نعمل بها يديا. ندهن بها يديا. تيكا عملت الكريم في يديا وساقيا، كملت دهنت بها. تيكا بقى كيف شغلكم انكم ما تنساش انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الاشعارات باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوا انكم تحطوا لايك اذا عجبكم الفيديو. ومره اخرى ديما نحب نقول لكم معناه اذا كان عندكم افكار لفيديوهات قادمه حطوا لي اللوطه في الكومنتات باش تعاونوني اكثر، تعطوني اكثر افكار معناها. وكهو بقى كنقول لكم باي باي.